السلام عليكم خوتي خواتاتي، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. فبعد التصريحات الاخيرة ديال سعيدة شرف خرجت الدنيا بطمها ب story غامض قالت فيه: الله يبعد عنا وعنكم شر الحاسدين واصحاب جوجوجو وحسبي الله ونعم الوكيل. هاد الكلام خلى بزاف ديال المتابعين يربطوه بالتصريحات ديال سعيدة شرف، خصوصا انه جاء مباشرة من بعدها. ولكن واش الرسالة كانت موجهة لها فعلا ولا مجرد كلام عام؟ نخليكم دابا مع تصريحات سعيدة شرف ونرجعوا باش تقولوا لي رايكم. طاقتي ندير شي حاجه. اول حاجه، عمر قلبي ما قصح على شي حد. راه دابا الناس كتفهم، يعني باقي المرة المليون كنقولها، دنيا باطمه ليها كل تقدير وكل احترام، الله يوفقها ويخليها لبنياتها ويحفظها. انا راه بعيدة على كل المشاكل. دابا راه الناس اللي ما فاهمينش، راه من النهار الاول كنقولها المرة المليون، راه ما عمري دعيتها هي comme personne، دعيت compte، وهذاك ال compte جبد الناس اللي فيه. فانا هي شخصيا ما عنديش معاها مشكل او عمري تكلمت معاها في تليفون خاصمين او بيني معاها شي حاجه. كون كانت في طاقتي ندير شي حاجة او نلقى شي حل في ذاك المشكل ديك الساعة نديرو. ملي كتحول المسالة كتولي قانوني، كتخرج ايدي عليها، كترفع ايدي عليها، انا براسي كنولي تحت يعني قائمة القانون. غنجاوبك حبيبتي. اول حاجه، سعيدة شرف شعرها كحل، دابا بدلته واحد 5 سنين ولا ما عرف شحال. الشكل ديالي هو الشكل ديالي، ديما كليبيزا، ديما معمره، انا هي انا، ما تبدل فيا والو من غير les petites retouches اللي درت عند الدكتورة جميله، من غيرهم ما كاين والو. ما كنقلد حد، يعني انا كنبغي دائما نكون في تيراني بوحدي في كل شيء. وسؤالك الاخر شنو؟ الشعوذة، واش كتخافي؟ نخاف من الشعوذه؟ تعيشوا ورا ناس. لا يفلح الساحر حيث اتى. انا كنخاف من la scène والرهبة د la scène والسحر ديال الجمهور، السحر ديال هذا المهرجان الزوين، السحر ديال وجوهكم الطيبه. لا، انا كنجاوب على الشائعات. اول شيء، كل اناء بما فيه ينضح، وسعيدة شرف ملي كتجاوب كتجاوب على العامر، ما كتجاوبش على الخاوي. شي انسان، انا دائما ملي كيجي يتكلم عليا شي انسان كنخليه يتكلم. كل واحد كيلغي بلغاه. ملي كيكون شي حاجة عامرة راه كتكون باينه، وشي حاجة كتستحق انني نجاوب عليها راه غنجاوب. وما كنجاوبش انا شخصيا، لانه انا ماشي ما كنتعاطاش، كنجاوب على طريق القانون. ولكن وحده مسكينه، يعني ما عرفتش انا، غير صيفطوا لي، حتى انا بحالي بحالكم كيصيفطوا هذا، فكل واحد مسكين داكشي اللي فيه الداخل كيعبر به. ما غاديش ندي عليها. ملي غيتجاوز واحد الحدود، كل واحد عندنا طريقتنا باش غنجاوبوا اكيد. بالفعل. هذا هو التصريح اللي خرجت به سعيدة شرف. دابا قولوا لي، واش فعلا دنيا باطمة كانت كتقصد سعيدة شرف ولا الرسالة اللي كتبت باطمة مجرد صدفة؟ فالايام الجاية غادي تكشف الحقيقة، وحنا نبقاو متابعين كل جديد. فما تنساوش ديروا like واشتراك القناة وتفعيل الجرس. بسلام عليكم.